هما طريقين مشان تتخلص من الوزن الزائد، تتخلص من معظم الأمراض، ضغط، النقرس، الكوليسترول، تكيس المبايض، الغدة الدرقية وغيرها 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 من الأمراض اللي أوهمونا إنها ما لها حل. طريقين ما لهم ثالث، وبالطريقين لازم جهد. إما في الطريق الأول اللي راح يكون يعني تقريبا شبه مجاني، ولا بدك يعني نعطيك فيديوهات تستطيع تنفذها وتوصل الطريق صحيح بتوصل، بس بده يكون عندك عزيمة وإصرار، وللأسف هذا الطريق بينجح فيه فقط 5%. الطريق الثاني اللي هو أسهل، في منتج بتاخذه انت صباحا، ومنتج قبل الوجبة الأولى، ومنتج قبل الوجبة الثانية، بيساعدك كثير لأنه في فيتامينات ومعادن، وبيعطيك إحساس بالشبع، وفي ألياف، وفي أشياء كثيرة بتساعدك على أنك تستمر وتنجح بالوصول للهدف. فأنت اختار أي الطريق. الطريق الثاني طبعا هو مكلف شوي، ولكن استثمارك بصحتك بيستحق. بس الطريقين بوصلنا، اختار أي طريق بدك إياه، أي شيء بدك إياه اسألني، أنا حاط بال bio هون رقم، تواصل معي وراح أدلك على الطريقين اللي بدك إياهم. حياك الله. مثل العادة برنامج الشفاء السهل بثمن 5 دولارات أو 20 درهم إماراتي فقط، اللي فيه 10 مبادئ بيوصلنك للوزن الصحيح والتخلص من الأمراض بمشيئة رب العالمين وزيادة مناعتك، وبتكون بصحة أقوى. الرابط موجود هون، برنامج شفاء سهل، ادخل عليه وشوفوا الفيديو الترويجي عنه والتعريفي. الله يوفق الجميع.